النهارده في تاني حلقة لينا مع شرح لو بريزون المضارع. كنا اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن تصريف الفيرب البروميي جروب المجموعة الأولى، وشفنا بعض الملاحظات البسيطة كده. شفنا مع بعض فيرب ألي، شفنا فيرب مثلا مونجي يأكل. هنكمل كم ملحوظة سريعة على الفيرب البروميي جروب المجموعة الأولى، ولكن بعدها إن شاء الله نكمل فعل المجموعة الثانية. طيب عشان تبقى الملاحظات شاملة مع بعض، احنا قلنا فيرب مونجي يأكل إن احنا بنشيل النهايات عادي جدا ونحط النهايات المجموعة الأولى بس مع نو آخرها ENS. إنما عندنا ملاحظات تانية زي فيرب مثلا أبيلي. أبيلي ده فيرب مجموعة أولى آخره EL ER، وزي فيرب جيتي يلقي آخره ET ER. يمكن في المناهج اللي بتدرسوها دلوقتي أكثرها الفيرب اللي هو آخره EL ER. ماله؟ ما هو مجموعة فيرب أولى أهو، أبيلي كويس جدا. ماله؟ هو بيتصرف عادي جدا، ولكن بنضاعف حرف ال أو التي. طبعا لو كان آخره ET ER حرف ال بنضعفه، بنكتبه ال يعني بيتضاعف حرف ال مع كل ضمائر الفاعل ما عدا نو وفو. خلاص؟ تعالوا نشوف مع بعض. زي مثلا فيرب ابيلي، جابيل ضعفنا ال، tu appelles، il appelle، nous appelons، vous appelez اخرها ال z. انما il هم وهن رجع ضعف ال تاني، ils appellent هم يعني يتصلوا او ينادوا. يبقى شفنا فيرب appeler بيضاعف ال مع كل ضمائر الفاعل ما عدا نو وفو. وجاي لنا طبعا، يمكن انا اتكلمت قبل كده عن الفعل ذو ضميرين. فيرب طبعا سابيلي يدعى او يسمى، جو مابيل، تو تابيل برضه بيضاعف ال. تعالوا نشوف الملحوظه اللي جايه دي كمان. في المجموعه الاولى الافعال اللي بتنتهي ا مالها؟ حرف الاجراج دوت، تمام؟ ماله؟ ممكن يعني ليها طريقتين في التصريف. اما بيسيب الاجراج وبيكمل تصريفه عادي خالص، مجموعه اولى بدون ادنى مشكله ولا اي جديد، او يصرفه بطريقه اخرى، يستبدل الاجراج باي اللي هي اي يعني في التصريفات كلها ما عدا مين ومين؟ نو وفو. نقول تاني وندي الامثله ونشوف. الافعال الاخيره في المصدر ER زي بالاي يكنس، بالاي. خلاص؟ وزي إيساي يقيس، وبي يدفع. مثلا مالها الافعال دي؟ بيضاعف ممكن يصرفها عادي بدون اي تغيير، يعني بيشيل الER ويحط النهايات بكل سامبليسيتي بساطه. ولكن في طريقه ثانيه، ايه هي بقى؟ ان هو الاجراج مالها بقى؟ بتروح مغيرينها الى حرف الاي يعني في كل التصريفات ما عدا مين ومين؟ نوفو، على طول اخرها اجراج عادي جدا. مثال زي ما احنا شايفين، مثلا فيرب بي يدفع، اشهرهم اهو جو بي، تكتب بالطريقتين دول. بي نفس القراءة بس مرة بالاجراج او مرة بالاي. تو انت بي اخرها اس، او برضو نفس الشكل ده بس اخرها اجراج. تمام؟ il بي، تمام؟ نو بيون الاجراج موجوده، ما تنفعش ابدا تبقى اي، ما ينفعش تبقى اي ابدا. هكذا فو بي، ثم il هم وهن الاجراج قد تتحول او لا تتحول بالشكل اللي قدامنا. ده كده الملحوظه بتاعت الافعال اللي اخرها في المصدر ER. خلاص؟ طيب افعال المجموعه الاولى خدنا ملاحظات عليها كتير، عايز ادي كام مثال سريع. تعالوا نشوف مع بعض. بيقول لي un de mes frères،
بوان نقط. خلاص كده؟ شوازي اختار. بكل بساطة كده بيقول لي ايه هنا؟ ها؟ مانج اخرها مانج اخرها انت، لانك انت هيختلف معاك الامر هنا اهو. يا ترى اخد الفيرب مع هو ولا اخره معهم اخرها ان تي؟ مش محتاجه كلام، بيقول لك ان دو مي فغير، واحد من اخواتي مانج هياكل مثلا دو بان خبز. المهم هنا الفيرب هيبقى مصرف معاه هو. خلاص؟ دي جمله من او افكار الجمل اللي احنا ايه بتجي لنا في الامتحان. او مثلا يجيب لي ايه؟ لي زامي دو مون فغير، معناها ايه دي؟ اصدقاء اخويا. تاني كده، لي زامي دو مون فغير، اصدقاء اخويا. ها، فا ولا فون؟ يذهب ولا يذهبوا؟ طبعا فون، في او ان تي. تعالوا نشوف دوزيام جروب، المجموعة الثانية للأفعال. قبل ما نتكلم عليها، عددها قليل في اللغة الفرنسية، بتنتهي اي ار يعني. على سبيل المثال فينيغ ينهي، فيرب مشهور. شوازيغ يختار. ثم غويسيغ ينجح. وعندك جويغ يستمتع. اكسوز موا، جويغ طبعا ركز ما بين جوي يلعب وجويغ. انت قلت جوي قبل كده خدناها معنى يلعب، انما جويغ يستمتع، اوعى تنسى. خلاص؟ وعندك فيرب بونيغ يعاقب. ثم فيرب بقى اللي انا شايله لك، ركز شويه فيه بقى، اوبيغ يطيع. لاحظ ان اللي بعده دي مقترنه بالفيرب. خلاص؟ وهنديها مثال بعد شويه. تصريفه المجموعه الثانيه دي، بنحذف اخر حرفين ونضيف اس تي اس زد ثم ان تي. Exemple, finir, je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. طيب نرجع للفيرب أوبيغ يطيع. Attention، انتبه. Il obéit، هو obéit، point نقط. Père أب. Choisis. Le O. واحد يقول لي انت قلت من شويه أبيغ يطيع. جدع. طب وبعد كده يعني هو بيغ اب دي ما ناخدش ولها محدد؟ يطيع ايه؟ الاب. واحنا عارفين في حروف الجر ما يجيش بعدها ل، عشان كده نختار مين يا ابني؟ il obéit au père، يطيع الاب. ولذلك انا اكتبها لك بصيغه اخرى المعها كده. طب المع دي il obéit son père، والده كده مفيش مشكله. لكن احنا عارفين ان مش بيجي بعدها ل، اداه المعرفه بتبقى كونتراكتي. طيب المجموعه الثانيه مجموعه ما فيهاش ديفيكولتي ولا شواذ ولا حاجه، غير ان بس الافعال كونجوجي بتتصرف كده. وفيرب زي شوازيغ ده يختار، دايما بنشوفه فين؟ في رؤوس الاسئله. شوازي لي بون جروب، اختار الاجابه الصحيحه وكده. فيرب سهل جدا جدا جدا. طيب عايزين نصب على المجموعه الثالثه وناخد عنها فكره، لان دي بقى محتاجه فيديو خاص بيها جدا. والمجموعه الثالثه دي ليها 3 نهايات. انا افضل ان احنا نبدا بيها فيديو خاص جدا بالتروازيام جروب، بالمجموعه الثالثه. تمام؟ فارجو انك انت تراجع الحصه دي، او على الاقل الفيديو ده واللي قبليه، عشان تستعد وتركز في الفيديو الجاي للمجموعه الثالثه. ميرسي، à tout à l'heure، شكرا والى اللقاء.